السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم كلها بخير وعلى خير. كنتمنى من الله يلقاكم هاد la vidéo في احسن الاحوال ونهاركم مبروك. وكيفاش غاديين مع الصيام؟ تبارك الله رمضان راه غادي، اليوم 14 يوم تبارك الله، 13 يوم ماشي 14، 13 14 13 يوم دخلنا. المهم الخوت انتم معنا جينا تشاهينا شوية ديال الكركاع وجينا نلقطوه دابا مع الشتاء والريح كيطيح، داكشي علاش جينا حنا في الشتاء. راه بقى تخص شوية ديال الكركاع حتى نتشهيت شوية نصاوب به شي حاجة للفطور نديروه مع العصير. ايوا جينا نشوفوا الا لقينا شي حاجة. جات هذا. السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى بالجي ضربه بالجي، كنتمنى الله تكونوا في احسن الاحوال، زعما الصحة والعافية. كيف بقيتو مع رمضان؟ لاباس عليكم؟ كيما تشوفوا هذا النهار غنمشيو نجيبو الكاوز، تشهيت الكاوز وغادي بغات تصاوب بيه شي حاجة. ودار الجيل راه هي تعقدي انا ويا قد والله زيد واجي قل ما نساوناش من اللايكات، ما نساوش اللايكات ديروا تعالوا لا commentaire تفعيل الجرس، ديروا شي abonner. وغادي نشاركوا معكم واحد الشلال كاين هنايا، واحد الشلال غزال تبارك الله، والحمد لله على بلادنا والحمد لله على امطار الخير. بلادنا تبارك الله غزاله، وانتم كنشاركوا معكم المناظر ديالنا هنا في كتامه، واحد المنظر غزال غزال، وخاص نمشي فين ما مشيت ما تلقاش بحال هذا المنظر هذا. حنا غير حدا الدار، رانا قرابي على الدار ماشي بعاد ولا. المهم الخوت تابعونا وانتم معنا، ديروا abonner. افتح يا رزاق بسم الله. انتم الكركاع اللي غادي كتكعب، لا هي لا هي الكركاع، ها تبارك الله. يا قلت خصك الكركاع اجي. ها انتم تبارك الله، اللهم صل على رسول الله. كما قلت لكم دابا الشتا والريح كيطيح راسو. انا لقيت جوج، لقيت جوج ديال المال. ها انتم احنا بدينا كنتفاعلوا بسم الله. راه باب الميكا، شوف تبارك الله هنايا كيفاش مزرع، شوف تبارك الله. وهو شوف تبارك الله، اللهم صل عليك رسول الله. ايمن ياه هو انا غنشد غلبيك انا وهي ما نختار. عجبني اجهل. تبارك الله الشلال كيفاش داير. وزيد شوفوا تبارك الله شوفوا رابط، شوفوا تبارك الله انتما كيلو ديالنا ديال الكركاع. كتامه صافي ما شفتوا معنا الشلالات كتامه تبارك الله، حنا في كتامه عندنا الشلال، اللهم لك الحمد. عاد ما كان فيه والو تبارك الله، بهاد الامطار الخير اللي عرفناها مؤخرا تبارك الله. شوفوا نتوما كتشوفوا على العينين ديالكم. ودابا عاد نقاص، هما تبارك الله ملي كانت الشتا كطيح بزاف تبارك الله كان عامر، وتبارك الله راه مازال حنا عندنا الشتا اليوم الجمعة، مازال الشتا ما حبساتش، يلاه حبسات واحد شوية دابا، والحمد لله عليها. ومازال غدا ان شاء الله الدراري المدرسة ما كيقراوش، حيت حنا هنا في البلاد هادي من نهار السبت للسبت راه باش نهار الجمعة ما قراو الجمعة السبت ما قراوش، السبت اللي داز وهي نشره انذاريه، ما كايناش القراية، ما كاين لا خروج لا دخول. الشتا تبارك الله كتنسمها، حيت كيخافوا على الفيضانات، كيخافوا على شي، المهم التلاميذ دوق عليهم شي حاجة حيت الدواوير بعاد، هادشي علاش محبسين القراية. والحمد لله الخوت على امطار الخير، وانتم يا معنا ان شاء الله غنشاركوا معكم هنا الطبيعة ديالنا كيفاش دايرة. وهادشي اللي كاين اللي بغيتي كضحك. كاين الشلال اخر ولكن هذاك من بعيد، راه نوريك. هذايا ما عندوش طريق، ها هو شنو انتم الشتا غتبدا دابا. شوفوا تبارك الله، شوفوا الجبل تبارك الله كي داير بالماء، وصل عليك رسول الله. يلا.